عمليات التزوير. عمليات التزوير في صناديق الاقتراع. عمليات التزوير في صناديق الاقتراع. شوفوا يا جماعة كيف راه تعمر في الصندوق، صندوق فارق تعمر فيه. يلا شافونا من هيك، ايه حقا ما يشوفوناش، راهم في الضوء، ما يشوفوناش، هما راهم في الضوء من هيك. ياسر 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 37 دقيقة تصوير، يا 37 ثانية تصوير، ياسر عليا.